السلام عليكم خوتي وناسي وشيب كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي، و j'espère تكون صحتكم على ما يرام. الدراري، قررت ندير هذا الفيديو هذا من بعد ما وصلوني بزاف ديال الميساجات في انستغرام، ميساجات في فيسبوك على قبل الدريويشه، حيت لحت لكم فيديو الاول ولقى تفاعل من عند الناس، والناس كتسول بزاف اسئلة اللي تقريبا بديهيه: essence خويا ولا مازوت؟ شكون اللي احسن، essence ولا مازوت؟ شحال الثمن اللي خديتيها؟ لا خديتيها غاليه؟ لا لقيت انا كذا. انا الدراري غنجاوبكم كاملين على داكشي اللي التجربة المتواضعة ديالي، بحكم انني دوزت الماطر، فهم شوية بحال هكا في البيع والشراء وفي فهادشي ديال العربات ذات محرك. ما علينا الدراري كيسولوني شحال خديتها. قلت لهم تمام، شحال خديتها. كاين اللي قال لي غاليه، كاين اللي قال لي لا راه مزيان، الله يسخر. وهادي انا نقول لكم الدراري تقريبا الثمن اللي خديتها والدوره اللي درت عليها كاملة وداكشي اللي بدلت ليها من كلشي: vidange، داكشي ديال ال radiateur، l'antigel، الصالون، اي حاجة. الدراري، قلت تقريبا بالوراق بكلشي، قلت تقريبا طلعت لي بشي 240، 250، فهمتينا الدراري؟ كاين اللي قال لا بزاف، كاين اللي دار قال لك هو داك الثمن. لذلك الدراري، النقاط الدراري اللي بغيت نوصل لكم انا هو النقا راه داير الثمن. شحال من واحد صيفط لي message: خويا انا لقيتها ب1.5 مليون، انا لقيتها ب1.7 مليون. انا راه تقدر تلقى، انا راه ملي كنت كنقلب لقيتها بقل، لقيتها ب1.040 مليون. ولكن اخويا واش غناخذ نبقى نخسر هنايا كل مرة نخسر بزاف؟ دابا انا الحمد لله على داكشي اللي دارت عليها راكب مرتاح، راكب مرتاح، كندير l'essence ديالي، كنعبر l'essence، فهمتيني؟ كنقضي غرض، اللهم يسر، كنمشي فين ما بغيت. مشيت لبوطنيقه، ما مشيت للبحر، مشيت لل piscine، كان خارج بها الحمد لله. كاين لا سخونيه، ما كاين حتى شي مشكل. l'essence الدراري كندير فيها 1000 ريال تقريبا، 1000 ريال فيها شي 3 اترو وشي حاجه. mais كان ب 14، دابا راه ولا ب 15، اليوم صباح ديال 15. ضربت لي تقريبا شي 60 كيلومتر ولا 65 كيلومتر، يعني الا كانت كتاكل درهم كيلومتر راه مزيانه، ومازال ما شديتش العبار بالضبط. الا كانت كتاكل درهم راه مزيانه. دابا الدري صاحبي كنا تيقول لي راه عندي طاكسي وكتشد لي وكدي لي 16 ريال مازوت. قال المازوت الدراري، ماشي تنقول لكم ما تاخذوش مازوت، لا الدراري، الا لقيتو المازوت خذوه، فهمتيني؟ المازوت راه كلشي عارف اقتصادي على l'essence، و l'essence زيد شوية على المازوت. غير هو الدراري، المازوت في الحديد القديم ما بقاش فيه النقا. بحال في اللوكس كنقلب على Palio والو، العذاب. من بعد مشيت كنقلب على اش يقولوا لها، مشيت كنقلب على 205، كنلقى المعاود، الساس، شحال من حاجة فيها المشاكل، حيت l'essentiel الدراري في الحديد القديم هو الساس والموتور، فهمتيني؟ علاش انا ناخذها مفرقعه ولا شي حاجة ولا نبدا نبدل فيها؟ لذلك المازوط الدراري قلبوا على النقا، والنقا الدراري ما غتلقاوش ب1.5 مليون، 1.800 الجوج، غتلقاو الثمن طالع شويه، زيد الماء زيد دقيق. 205 الدراري تقريبا الناس اللي بادين مزيانه ليهم الصراحه، اللي بغى يتعلم، اللي بغى هادي مزيان. مشكل واحد اللي فيها الدراري هو ما فيهاش ال clim. انا راه دابا يلا جاي من الحمام اصلا، الصاد ديال الحمام تا هوايا ما كنتش قاضي غرضات اليوم، يلا جيت من الحمام، ماشي مشكل. المشكل اللي فاكت لكم هو ال clim. اما ملي كتكون غادي في الطريق كتمشي مفجاج الصراحة وحق الله. هذا ما كان الدراري، فهمتيني؟ الدراري راه حيت هاد الوقيته هادي راه كيقول لك المثل: الرخا راه كيخلع. راه الهوشه راه ما بقاتش، باش نكونوا مفاهمين. الهوشه فاش بقات؟ تمشي للسواق لقيتي شي لعيبة ب 100 ريال، شي لعيبة ب فرانك، شي power bank ب 80 درهم، صافي. الهوشه في الحديد الدراري، اما كذب لك الكذاب يقول كاينه الهوشه. لقيتي الثمن ناقص، قلب او تقلب وزيد قلب ودير اللي قلب لك، فهمتيني؟ دي معاك الحرايفي اللي قلب لك، شي واحد اللي confiance كتيق فيه، اللي يقلب لك كلشي من A ل Z، حيت راه ما يمكنش اخويا كتبان لك مثلا طوموبيل كتشوفها مثلا كتبان لك راه نقية او الثمن ناقص. نقلب مزيان، ملي كتلقى الثمن شوية طالع ومولاها، فهمتيني، عاوتاني مهلي فيها، هذا راه كيكون عاوتاني شوف باين نقا وباين. الحطب، فهمتيني؟ لذلك الدراري ما تاخذوش شي حاجة اللي تقورجوا فيها بنادم. انا هادشي اللي بغيت نشرح لكم، وبان علاش خديت l'essence. l'essence انا كيجيني باقي فيه النقا في هاد الحديد القديم، فهمتيني؟ nouveau خود فيه المازوت، مازوت لقيتي شي حاجة نقية لي مازوت خودها، راه كاينه كاع اللي واصله ثلاثة والصرف الدراري. لذلك انا هادي وصيتي ليكم الدراري، ركبوا على شي حاجة نقية باش تركب ويبقى بالك مهني. بالنسبة للناس اللي يلا بادين ويلا عندهم permis ولا شادين permis، احسن سيارة يقدروا يبداو بها هي هادي. une fois كتضرب عليها دوره، فهمتيني؟ راه كتولي راكب على طوموبيل اخرى. تا لا مرة مرة بانت لك شي حاجة اخرى بغيتي عاوتاني تبدلها. راه انا عرفتي شحال ديال البلاناج ما كرهتش شحال تجيب هادو لا بلان، ولكن بشوية بشوية الحمد لله. كيف تشوف الفيديو الاول السيارة كي ولات راكبين هازين رجيلاتنا هازين العائله، الحمد لله والشكر لله. ها هو جاي دابا البرد، اش بغي فين نتخبى؟ بالحكم الناس عارفيني على الماطر وهادي، انا هكا كنقول لي كاين، كنقول الصراحه، فهمتيني؟ علاش؟ باش حتى نهار بغيت نبيع وجا عندي شي واحد كيكون وجي دابا انا باين في الكاميرا، فهمتيني؟ راه يجي خاصني نتعامل معاه زوين ونقول ليه شنو هو كاين، حتى كان العيب نوريه ليه باش نبقى انا وياه زوينين، فهمتيني؟ ماشي نبيع ليه بالخطيه ولا شي حاجة. هذا ما كان. راه الناس اللي كيعرفون ديال الماطر تا هما راه بعت لهم ماطر هادي، راه كلشي راكب كلشي بخير وعلى خير. وشا هما كنت كنقول لهم ايجابيات سلبيات. الحمد لله السيارة 205 اخويا راه مزيانه بالنسبة لهاد الفئة ديالها وبالنسبة للحديد القديم وبالنسبة للثمنه، فهمتيني؟ عندك ماكشار اخويا، شوف شي حاجة nouveau، والله يسخر الجميع والله يسهل على اي واحد في اي حاجة بغاها الدراري. المهم انا الفيديو درتو غير باش نشرح للدراري شنو هو كاين، باش نقول لهم شنو هو كاين، وهذا ما كان. اما الدريويش الدراري راه قاضي غرض، كتمشي في امان الله معزز مكرم، سير بشوية عليك، احترم قانون السير ديالك، ما كاينش اللي يدوي معاك، سير بسرعة محترمه، وراه كلشي تيسير الله، والحديد كامل تيسير الله، وشي حنا راه تيسير الله، وكلشي ديال الله الدراري. خوفاش يحييكم، تلاقاو فيديو جديد. لا بانت لي شي حاجة جديدة عاوتاني، ولا بانت لي شي حاجة ماشي هي هذيك، راه غنشاركها معكم الدراري في باقي الفيديوهات. خرجت بها وكنت باغي ندير لكم صراحة شي فيديو بالخرجه بها، الساعة ما جابتش الظروف، والله يلاقينا ولاقيكم في ساعة الخير ان شاء الله.